السلام البنات، لاباس عليكم؟ بخير، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. قبل ما نبدا la vidéo، الى عجبكم محتوى القناة ما تنساوش ديروا لي شي j'aime وشي اشتراك في القناة وتبارطاجي فيديو مع الاصدقاء ديالكم والعائلة ديالكم. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم طريقه ديال الصفوف اللي سهلة بزاف بزاف وما كتاخذش بزاف ديال الوقت ومقادير ساهلين، وخليكم معايا تابعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخير باش تعرفوا الطريقة. كما كتشوفوا معايا البنات، هنا وجدت في المقادير اللي غادي نحتاجو في الصفوف ديالنا. كما كتشوفوا عندي هنايا الربعه ديال النافع والربعه ديال حبه حلاوة وكيلو ديال زريعه الكتان، وهنا كيلو ديال الكاوكاو، وهنا 2 كيلو ديال الزنجلان، وهنا كيلو ديال الإلان، وكيلو ديال اللوز. كما كتشوفوا معايا هادو هما المقادير اللي غادي نحتاجو في الصوف ديالنا. وبالنسبة للدقيق غادي ندير 4 كيلو، وخليكم معايا تشوفوا الطريقة. هنا البنات غادي نبدا نحمرهم واحد بواحد، وغادي نبقى نديرهم في الفران حتى يتحمروا لينا. ها نتوما خليكم معايا تشوفوا الطريقة. هنا البنات من بعد ما حمرت المقادير ديالنا كاملين، هنا هزيت اللوز ودرته في الماء السخون، ودابا غادي نقشرو مزيان ونحيد ليه دوك القشور كاملين، وخليكم معايا تشوفوا الطريقة. ونفس الطريقة غادي نديرها للكاوكاو. وهنا البنات من بعد ما حمرت المقادير ديالنا، دابا غادي نبدا نطحنهم في الماكينة كما كتشوفوا. وهنا البنات غادي ندير اللوز وكاوكاو ونحمرهم، وخليكم معايا تشوفوا الطريقة. كما كتشوفوا معايا دابا صافي راه طحنت المقادير ديالي كاملين. ها هما البنات كيفاش كيجيو بحال هكا. دابا غادي نبدا نخلط في الصفوف ديالنا. وبالنسبة للدقيقه راني درت 4 كيلو كما كتشوفوا. خليكم معايا تشوفوا الطريقة. من بعد ما زدت المقادير ديالنا كاملين، دابا غادي نزيد كاوكاو كما كتشوفوا، ومن بعد غادي نزيد الزنجلان. ودابا خديت نصف كيلو ديال الزبدة وغادي نديرها فوق العافية حتى ندوبها مزيان، وغادي نزيدها للصفوف ديالنا. دابا غادي نزيد الكوزه كما كتشوفوا، وهنا زدت المسك الحر. دابا غادي نزيد القرفه والملحه، ومن بعد غادي نخلط المقادير ديالنا. من بعد ما خلطت المقادير ديالنا، دابا كنزيد الزبدة اللي ذوبت كما كتشوفوا. وهنا البنات راني زدت القرعة ديال العسل كما كتشوفوا، وصافي دابا كنخلطوا الصفوف ديالنا مزيان مع بعضياتهم. وها الصفوف ديالنا صافي راه واجدين كما كتشوفوا معايا. شاركت معكم طريقه سهلة وبسيطة بزاف، ودغيا كتوجدوا الصفوف ديالكم كما كتشوفوا. الصفوف ديالنا طلعوا زوينين بزاف، وكنتمنى تعجبكم الطريقة. وما تنساوش تخليو لي راكم في التعاليق وشي j'aime la vidéo، تبارطاجيو فيديو مع اصدقاء ديالكم والعائلة ديالكم. سلام عليكم.